كل التركات اللي ممكن تحتاجوها علشان تعملوا بلح الشام ويكون ناجح معاكم من اول مرة وبمكونات بسيطة كلها سهلة، والله بجد حقيقي بقى هي هتبقى فعلا موجودة في البيت. هيطلع معاكم بالعظمة اللي انتوا شايفينها دي، هيبقى مقرمش قوي من بره، حلو ودايب وطري من جوه، وفي نفس الوقت مظبوط بالسنتي، حلو جدا، كل حاجة فيه بمقدار مظبوط. هيبقى سهل عليكم ان انتوا تعملوه. تابعوا الفيديو وتشوفوا الخطوات ويلا نعمله مع بعض. عندي هنا كوباية ومعلقتين من المية، يعني بالظبط كوباية وربع من المية، الكوباية العادية بتاعة الشاي اللي موجودة في كل بيت. عندي ربع معلقة صغيرة من الملح وربع معلقة صغيرة من السكر، دول علشان يعادلوا الطعم هيدونا نتيجة حلوة قوي. كل الحاجات دي مهمة فتابعوها كويس قوي. اول ما المية عندي بتبدأ تغلي هنزل بتلت كوباية من الزيت، التلت ده اللي هو بيبقى اكتر من الربع شوية، ممكن زيت ذرة او عباد الشمس يعني المتوسط. عندي هنا كوباية ومعلقتين من الدقيق ومعلقتين نشا ومعلقتين كاستر، ممكن الاربع معالق نشا او الاربع معالق كاستر، ولكن الميكس بيدي لون حلو من الكاستر وبيدي هشاشة حلوة قوي وبيخليه يبقى مقرمش جدا علشان النشا. زي ما انتوا شايفين كده بدأت ان انا اقلب عجينة الشو بتاعتي، يدوب تاخد دقيقتين تقريبا على النار. في بولة بقى هبدأ ان انا انزل العجين بتاعي. لازم تتأكدوا ان العجين نزل كويس او برد كويس قوي قبل ما تحطوا اي بيض او اي حاجة. عايزة اقول لكم عجينة الشو من الحاجات الحلوة والسهلة جدا. بصوا زي ما انتوا شايفين كده انا فضلت اقلب فيها ويدوب معلقة، يعني ولا هتحتاجوا بقى مضرب كهرباء ولا حاجات صعبة ولا حاجات مش موجودة. شوفوا انا جربت المضرب العادي ولكن حسيت ان لا، العجينة مش هتبقى قطرة معايا. البيض بقى بعد ما العجينة بردت عندي 3 بيضات، حطيت معاهم معلقة كبيرة فانيليا سايلة، لو مش متوفر يبقى كيس واحد فانيليا. ببتدي ان انا اقلب زي ما انتوا شايفين كده واضغط العجين لحد ما البيضة الاولى تختفي، هنزل بالتانية. لازم نتأكد اننا كويس قوي بنعجنه في بعضه او بنخلط. هنا برضو تاني هنبدل بقى ما بين المضرب وما بين المعلقة لحد ما تبقى العجينة عندنا طرية خالص وناعمة نقدر نشكلها بكل سهولة. بصوا عايزة اقول لكم حرفيا العجينة خطيرة، طرية زي ما انتوا شايفين وبتدوب سهلة جدا وهتبقى حلوة. تقدروا بقى تشكلوها بأي مقاس انتوا تحبوه، لو عايزينه كبير او صغير دي حاجة على حسب رغبتكم. بلح الشام بيتحط في زيت بارد، زيت بارد بأكد مرة تانية علشان يبقى كويس معاكم. هنا انا حسيت ان القمع ده صغير فبدلته بواحد اكبر. زي ما انتوا شايفين بحط المقص بتاعي في الزيت وابتدي ان انا اقطع، احطه في الزيت وابتدي ان انا اقطع. الزيت يا جماعة بارد وبعدين بنرفعه على نار وسط، مجرد ما يبتدي يسخن بهدي النار بتاعتي علشان يبقى مقرمش. الشربات بتاع بلح الشام بيكون تقيل، يعني كوبايتين ميه، كوبايه سكر، معلقه عسل جلوكوز، معلقه كبيره عصير ليمون، بيغلوا 10 دقايق بالظبط وبنخليه يبرد على جنب. هنا انا مش بحرك بلح الشام ومش بقلبه، مش بعمل فيه اي حاجه. لما يبتدي زي ما انتوا شايفين كده، لما يبتدي ان هو يقلب نفسه، انا في الوقت ده هبتدي ان انا احركه. مش مستحب انكم تقلبوه قبل كده علشان ما يطرش منكم او يكسر او شكله ما يبقاش موجود، علشان يفضل محافظ على شكله وقرمشته. زي ما انتوا شايفين كده بصوا ازاي بدأ ينتفخ ويقلب نفسه. بصوا شفتوا بتتقلب ازاي قمر. عايزه اقول لكم بلح الشام ده من الحاجات الحلوه جدا. بصوا بقى هنا انا بعد ما قلب نفسه بدأت ان انا بقى افضل اقلب، هتقلبه بقى شويه علشان كله يبقى واخد لون واحد زي ما انتوا شايفين. من الاحسن اننا نطلعه في طبق يهدى يدوب كام دقيقه وبعدين ننزله في الشربات او ننزل فوقيه الشربات زي ما انا عملت. كل مره بنستنى الزيت يبرد ونحط مره تانية، مش بنعمل ورا بعضه، بنستنى لما يهدى. بصوا نزلت فيه الشربات شايفين تقيل ازاي وجميل. عايزه اقول لكم بقى خطير خطير، الوصفه سهله جدا وحلوه، هتعملوها هتنجز معاكم وهتبقى حلوه قوي. ممكن بقى تحشوه لو انتوا حابين بالقشطه،
او يبقى ساده زي ما انا سبته كده، يعني يا دوب بس زينت بنوتيلا وشويه فستق وجزء جاي مكسرات. عايزه اقول لكم اصلا ريحته كانت حرفيا خطيره، احلى من الجاهز بكتير، مش هياخد معاكم وقت ولا مجهود ولا هيكلفكم كتير، وصحه وهنا. لايك وشير يا حلوين لو عجبكم الفيديو.